روح بالراس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم مقطع جديد وان شاء الله يعجبكم شباب. اليوم عندنا gameplay لعبة بيلت فوركي، اعتقد هذا اسمها، يعني بعد ما ادري. المهم شباب، اللعبة تشبه Battlefield، يعني من ناحية ما تشبه Battlefield. شباب، هاي اللعبة راح يكون رابط مالها اسفل الفيديو. طبعا ما حاجة اشرح عن اللعبة لان انتشرت باليوتيوب وماكو واحد يعني ما لعبها حاليا. المهم شباب، اليوم عندنا gameplay لهاي اللعبة. okay شباب، بالمكان الجديد، وطبعا هاي الفوق مثل ما كان الدرج، اذا تدوس عليه راح يطلع لك الاحصائيات مالتك، يعني ايش قد تاكل، ايش قد تاكل، العفو شباب، ايش قد كاتل بالسكين، وايش قد ميت، ويعني على قتل، يعني بعد اكيد تعرفوها يعني. المهم خلي شوف لنا مباراة. طبعا راح العب بالمكان الجديد. المكان الجديد صراحة خرافي، يعني شركة بدعت بهذا المكان، يعني كلش عجبني، ظليت العب كله بهذا المكان. يعني خلينا نشوف السيرفرات كلها متروسة ما شاء الله عليه. اي يلا، هاي 4 ما يخالف، شوي شوي يتجمعون يصيرون 20 واحد. مثل ما تشوفون المكان الجديد يعني بيه مصعد وعماير وكل خرافي، يعني خرافي هذا المكان، يعني بدعت فيه الشركة يعني الصراحة يعني. okay تقريبا انا فاتح كل الاسلحة، بس سلاحين بقالي، البازوكا وسلاح ثاني نسيت شنو اسمه. يلا خلنا نلعب هذا السلاح. هاي مسيطرين على المناطق. okay نقول له play. طبعا هذا السلاح انا سلاحي المفضل يعني. هم راح يسيطرون على ذيك المنطقة. هاي شنو؟ هاي قتلته وقتلني. طبعا هاي غلطة من الشركة هاي مال قتله وقتلني، هاي مو ما قتله ورا ما يموت يعني يبقى كم نفس عليه، فشنو يقتلني. okay ما حد بالسيرفر حاليا، شوي شوي يتجمعون. خلينا نسيطر على هاي المنطقة، نشوف والله يمها كم واحد. يلا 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 يلا. okay يلا سيطرنا سيطرنا. هذا واجى صاحبي وياي، اعتقد راح يجون من هناك، اعتقد يعني ما اجوا. okay راح راح راح، خلنا نروح ويا صاحبي. تعال الله جابك، وين صاحبك وين؟ خلنا نروح نسيطر عليه ذيك فوق. ماشي حصل واحد ذاك. نروح خلنا نروح، روح روح روح. المنطقة الفوق طبعا يعني أنا عندي أهم منطقة، لأن شنو؟ إذا واحد يعني هي أعلى منطقة، يعني واحد اللي سيطر عليها سيطر على السيرفر. بس أتمنى ما يشوفوني وما يحسون بيه، لأن مرات يطلعون ما في لك كلش. الله لك شنو شوف كلش يعني واقف لك كلش لك شنو شلون يعني هسه. انا اقول لك شلون. هاي راد لها قناص، قناص يا ولد. هناك مكان واحد. هاي شنو هاي؟ okay ماكو ما هو راح اعطيك قتلوه، يعني اعتقد قتلوه. يلا روح روح يلا، خلنا نصعد فوق هاي العمارة. اصعد اوقفوا بس اعطوني مجال، خلي اجي وياكم، خلي اجي وياكم. اوقف اوقف اوقف، لا خرب يومكم. ادري يعني خلنا نصعد، يعني هو مصعد. يلا روح. ها شنو هاي؟ لا التلبد ما قدرت حتى، خرب يومكم. كاضين، يعني مثل ما قلت لكم هاي المنطقة اللي سيطر عليها سيطر على ال server كله، لان اعلى منطقة وبالقناصات تفلوني. يعني انا مجرب مسيطرين على هاي المنطقة، مجرب يعني انا فد شي، يعني المنطقة ذيك. طبعا انا من اصور صار هيك، ما ادري شلون، يعني بس من صورت طلع لي جماعة خايسين ولا واحد يعرف يلعب بيهم. اصعد، روح اصعد. نلحق فليت فليت. لك طقة، روح طاح بيها. ذاك واحد. لا ها شنو؟ ها شنو؟ كمان جماعتي، كم جماعتي وياي؟ عجيب. لك ها شنو هاي؟ شلون احنا يعني هسه؟ اي والله كانت لي بس 3. والله لو نسيطر على ذيك المنطقة خراب عندي. روح. okay يلا وينكم؟ يلا خل نروح نصعد. يلا روح. انا طبعا كلها صاعدة فوق، جماعتنا كلها صاعدة. يلا والله okay. بس شنو هسه ما دام 3 فوق ما يقدرون يصوبون، فخلنا نفلت منه. روح بالراس كلها كلها. هاي طبعا اعتقد واحد من جماعتنا طاب عليهم. روح الا طحين. وينهم وينهم؟ روح هسه اللعب تمام. روح كلها. هاي شنو هاي؟ يعني هاي قتلته ونو طقاني. okay شباب هسه خلينا ننزل من نفس المنطقة. طبعا هاي اللعبة بعدها ما نازلة على السوق وبيها 100,000 مشكلة. امتى ننزلها هذا ويكملها ما ادري. يزك طبعا يومية تحديث عليها، يومية، ومرات في اليوم يجيها تحديثين يعني مو واحد. روح طقيته، لا طقاني. 100,000 واحد مقنص له جوا. okay صارت في القناصات، اللعب راح يصير حلو. طقيته، روح بالراس. شو يريد بعد؟ خليه يزيد دمي. okay لك لا. هاي شنو؟ شو ارمي وانا نطيق. لك شنو هاي؟ okay بالراس، روح كلها. خلينا نشوف. لك هاي شنو هاي؟ بس وخرت القناص طلع لي واحد. هذول والله بيهم سوق. اكو لبدة. هسه خلينا نشوف. هسه جتنا فكرة شباب. شوف ذاك اليوم شفت لي واحد هنا لابد وما ينطق. هنا هاي البيت. اي هسه من ورا الحائط. روح بالراس. لك ليش ما طاني؟ انا لك بسيطة. روح مو طيح. طبعا ما يقدرون يطقوني منه لان انا شلون اللي glitch. روح بالراس. طبعا انا جاي اصوبهم بس ما جاي احسب لي ما ليش يعني ما ادري. هاي شوف هاي كله بالراس. عجيب. اللي بيت نصعد لهم منا مو تصير عدلة. اوكي قبل اروح منه. روح هذا واحد. لا وين راح هذا؟ ذاك صاحبي. روح قتلته. الا طحين كلها بالراس. الا طحين روح. لا هاي شنو هاي؟ مو قتلته ورحت منه؟ لك شنو هاي؟ لك والله يعني فتشي. يلا كمل كمل روح. كله بالقناص اليوم يا هواني. اويلي الاول على السيرفر. طبعا كانت 13 واحد لان كله بالراس جاي تيجي. روح روح. روح. الا طحين الا طحين اليوم. ويلي وينهم وينهم؟ روح كله بالراس. روح واحد ورا الثاني. دك هذا الليزر مال القناص فتضوج. اكو واحد. روح بالراس كلها. روح بالراس كلها بالراس. الا طحين. لك انا حبيبي لك انا الاول على السيرفر. تريد تقتلني؟ الاول على السيرفر. الاول الاول. حسب بالك لا يا دوك. لا هاي شنو؟ اشوف بس طلعت منه. لو باقي مكان احسن لي. ايش قد كاتب؟ 19. حلوة. الا طحين اليوم. اليوم اكلكم اكل اليوم. اصبرولي اصبرولي يطبلهم. يلا روح طير روح. روح بالراس. حلوة. لا ما صوب. شوف هذه شنو هاي؟ قتلته اويلي. شوف شلون طاح. وخلص ال game واكيد احنا فزنا اكيد يعني. طبعا انا كاتب 21 كلها بالقناص. طبعا 21 واحد قتلته بالقناص. okay شباب بهذا ال game الحماسي ان شاء الله عجبكم وخلص المقطع اليوم. ولا تنسون ال like والاشتراك ومع السلامة.